أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على فاطمة اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك